السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحشتوني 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 جدا جدا جدا. بقالي كتير ما صورتش روتينات، وعايزة أقول لكم بقى بالمناسبة إنه الروتين ده بقاله عندي حوالي شهر، يعني من قبل ما أتوقف عن تنزيل الفيديوهات. آه، يعني أحب أشكر كل الناس اللي لاحظت عدم حضوري وعدم تنزيل فيديوهات ليا، وسألت عليا سواء على الفيس سواء على الماسنجر سواء على الواتس. والناس اللي بعتوا لأهلي علشان يسألوا عني، أحب أشكركم جدا جدا جدا. فرحت طبعا لما عرفت ان في ناس بتسأل عني وتطمن عليا وعلى أحوالي. ربنا يجعلكم يا رب صحبة خير وسعادة وفرج بإذن الله. كل سنة وانتم طيبين. طبعا احنا خلاص شعبان بيودعنا، وخلاص شهر رمضان المبارك ربنا يهله علينا بالفرحة والبركة. يا رب العالمين، علينا وعلى كل أمة المسلمين يا رب. في أول الفيديو أنا النهاردة بقى مش هشرح اللي حاصل في الفيديو. طبعا الوصفة اللي أنا عاملاها لكم دي في الفيديو هي القراقيش، أنا عملتها معاكم في فيديو منفصل تقدروا ترجعوا لها لو مش حابين ان انتوا تتفرجوا على الوصفة في الروتين. وانا دي حاجة انا بعملها معاكم على طول، يعني لو وصفة عملتها في روتين انا ما عملتهاش قبل كده بتلاقوها في فيديو منفصل، تمام؟ عشان ما تدخليش الروتين عشان تدوري على وصفة. وكمان هعمل معاكم الغدا بتاع اليوم ده. عايزة اقول لكم برضو ان الفيديو ده بقاله فترة متصور وانا كنت كسلانة جدا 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 ان انا اظبطه بقى وانزله او اعمل له مونتاج. طبعا الاحداث اللي بتحصل حوالينا يا بنات برضو بتأثر فينا. في حاجة اخدت بالي منها الفترة اللي فاتت دي وكنت حابة اتكلم فيها، بس مش عارفة هل ده هيبقى له اثر سلبي ولا اثر ايجابي. نبدأ كده بسم الله. عايزة اقول ايه او ايه هو الموضوع اللي انا حابة اتكلم فيه. اني بشوف الفترة اللي فاتت دي خصوصا في شهر شعبان تنظيفات رمضان، تنظيفات الشتاء، تنظيفات العيد، تنظيفات مش عارفة ايه، كل فترة بحاجة شكل. تمام، انا مع تنظيفات رمضان. تمام يا بنات؟ يعني ايه تنظيفات رمضان؟ يعني انا مثلا دلوقتي رمضان بيجي كم مرة في السنة؟ هو مرة واحدة. هضيع العشرة الاواخر؟ هتقولوا بقى ده احنا زمان اهالينا كانوا يوم يعملوا مش عارفة يغسلوا في السجاد ونلموا الستاير ونغسلوها ونظبطوا الدنيا ونظبطوا البيت في يومين 3 بالكتير. تمام تمام. بس فضل العشرة الاواخر دول برمضان كله يا بنات. يعني هو كل ايام ربنا خير وسعد وبركة يعني، بس العشرة الاواخر دول يعني اغتنميهم. يعني ربنا سبحانه وتعالى بيقول لنا دول اياما معدودات، يعني ايام معدودة تعديها على صوابع ايدك، ليه تضيعيها؟ وفضل الفعل او العمل اللي انت بتعمليه الخير في رمضان طبعا اجره عالي جدا غير الايام العادية. وبعدين احنا بنقول اللهم بلغنا رمضان، فانتي ما انتش ضامنه ان انتي تعيشي رمضان الجاي، انتي ما انتش ضامنه. اهو احنا بنتكلم اهو، احنا ضامنين نبلع ريقنا حتى؟ طبعا لا، كله بامر الله وكله بمشيئه ربنا سبحانه وتعالى. فنحاول ان احنا اللي هو ايه، انتي بتنضفي مش عشان العيد او تقولي لا فين فرحة العيد فين فرحة كذا، لا انتي بتنضفي مثلا بيتك، بتنضفي دنيتك، بتظبطي الدنيا حواليكي. ايه الحاجة الزيادة بتشيليها بتستغني عنها تديها لحد؟ ايه الحاجة اللي ما عادش تنفع ان لا انتي ولا حد تستخدميها فبتتخلصي منها على طول؟ فاهميني يا بنات؟ فدي حاجة انا كنت حابة اتكلم فيها. ما تضيعيش رمضان في تنظيف وتشيلي وتحطي مش عارفة ايه والكلام ده. تمام. ممكن تقسميهم، يعني ايه؟ يعني مثلا تشيلي الستاير، تقولي لا ده انا ايه مش هفرش ستاير غير على العيد مثلا عشان احس مثلا بزهوتها. فاهميني يا بنات؟ انا عامله كده، يعني انا شلت الستاير وغسلاها ومظبطاها وزي الفل، بس مش هفرشها الا على العيد. السجاد، انا السجاد لسه من فترة قريبة جدا
غسلاه، فمش هفضل اعيد وازيد واغسل، مش مش بهدله هي، يعني مش ههد في حيلي على الفاضي وهو نضيف. تمام، ممكن اغسله كده ايه، امسحه مسحه بسيطه، بس مش غسله الغسله يعني. فاهمني؟ دي حاجه. طيب، الدواخل بقى، الدواخل اللي هي ايه، الدواليب، دولابك نضيف من جوه حلو. دولاب المطبخ، دولاب الاطفال، انا بتهيالي ان دولاب الاطفال هو اكتر حاجة بتتبهدل. فنحاول واحدة واحدة حتى نعلم ولادنا، حتى لو صغيرين، انت مثلا شلتي حاجة حطها في مكانها. هي ممكن ما يسمعوش الكلام في الاول، مرة اتنين تلاتة ما تزهقيش وما تمليش وتقولي لا خلاص انا هقوم اشيل، لا اصلا مش هيعمل زي ما انا عايزة، مش هيحط الترتيب اللي انا عايزاه. لا، جربي واعملي، وانتي ان شاء الله ربنا هيكرم كده، وولادك ان شاء الله هيتعودوا، كل حاجة بالتعود. فاهميني؟ يعني زي مثلا، يعني انا عارفه ان انا بطلع من الموضوع، بس لما تيجي مثلا تعلمي ابنك او بنتك، اعزكم الله، ان هم يعملوا بيبي مثلا، لما بيخلعوا الحفاضه، بتاخدي وقت طويل تدربي، مره يعملوا 10 لا 20 لا، لحد ما بيتعلموا. مفيش حاجه بتيجي بالسهل، ومفيش حاجه بتيجي يعني من غير مجهود، لا لازم تبذلي مجهود واحده واحده، علشان لما يكبروا ما يبقوش كل حاجة عليكي. احنا دلوقتي قادرين نعمل، وقادرين نشيل، وقادرين نحط ونعمل ونسوي، وربنا يدينا الصحة والعافية يا رب العالمين. بس بعد كده صحتك بتختلف، صحتك بتقل كل ما بنكبر، احنا سننا بيكبر برضو. كل ما صحتك هتخونك زي ما بيقولوا. ودايما اهالينا ربنا يديهم الصحة والعافية يا رب، بيقولوا يا رب ما يحوجني لحد. يعني ايه ربنا يحوجني لحد؟ يعني انا كنت لما بسمعها من حد مثلا كبير بقول هو ليه، هو احنا جاحدين، هو احنا وحشين؟ لما كبرت بقى واتجوزت وخلفت، عرفت ربنا ما يحوجني لحد ليه. انتي عارفه انتي الحاجه اللي انت تعمليها بايدك مش زي ما حد هيعملها لك. فاهميني طبعا يا بنات؟ فنحاول ان احنا نعود ولادنا. ظبطي دولابك، انت مثلا صحتك على قدك، مش هتقدري تنزلي الدولاب كله من اوله لاخره، او تعملي مطبخ في يوم واتنين وتلاته. لا، طول ما انت واقفه، او ست مثلا شغاله وربنا يديك الصحه والعافيه، او ست بيت بس صحتك على قدك، او عندك طفل صغير او اطفالك صغيرين، ما كل واحده فينا صحتها غير التانية، كل واحده فينا دنيتها وعيشتها وطريقة حياتها غير التانية. فايه نعمل ايه؟ انتي مثلا وانتي واقفة بتعملي الاكل على البوتاجاز، تمام، عندك رف في المطبخ، نزلي اللي فيه، امسحيه مسحه كده، يبقى عندك بخاخه كده فيها كلوركس الوان على صابون مواعين، كمليها بشويه ميه، او شويه صابون مواعين على شويه خل وخلاص، او كلوركس الوان بشويه صابون سايل، بس طبعا مش هتزودي الصابون السايل قوي وتحطي فيها ميه. او لو عندك اللهلوبه بتدوبيها في شويه ميه دافيه، وبعد كده تعبيها في البخاخه وترشي وتنضفي، بعد كده تفرشي حاجة. بس أهم حاجة اما تيجي تنضفي لازم تنشفي كويس جدا جدا جدا، عشان الناس اللي بتشتكي من وجود الحشرات تقول أنا بيتي نضيف، ودايما إيدي في المطبخ، ودايما إيدي في بيتي، بس عندي حشرات. طبعا ده علشان ممكن تكوني انتي بتنضفي بس ما بتنشفيش ورا منك، فطبعا ده بيعمل روايح كريهة، وكمان بيلم حشرات، ربنا يبعدنا عنها يا رب. تمام. فلازم ايه، تفرشي برضو المطبخ كده فرشة نظيفة، تظبطي دنيتك وحياتك. هترصي بقى الحاجة قبل طبعا ما هترصي الحاجة، لو الحاجة نظيفة هتلفي عليها بقى ايه بالقماشة او البخاخة اللي قلنا عليها يا بنات، اللي هي فيها خل وصابون مواعين، وتكمليها بمية او كلوركس الوان، بيدي ريحة ولمعة حلوة قوي. برضو تمسحيها كده، طبعا لو الحاجة محتاجة انها تتنضف او تتغسل على الحوض، تمسكيها كده تغسليها غسلة محترمة، لازم برضو تنشفيها كويس جدا قبل ما تحطيها مكانها. ان انتي تسهلي على نفسك. يعني ايه اسهل على نفسي؟ يعني احط الحاجة اللي انا بستعملها قريب مني، والحاجة اللي انا مثلا ما بعملش بيها كتير او مش تحت ايدي كتير ابعدها مثلا ايه في مكان عالي. تمام، يعني مثلا السكاكين، المعالق اللي هي بناكل بيها يوميا، البلاستيكات او الاطباق اللي احنا بنستخدمها يوميا، خليها قريبة منك. تمام. طيب، الاطباق او الطواجن او الحاجات اللي انت بتعمليها في العزومات اللي هي حجمها كبير شوية، لا حطيها بعيد شوية. فاهميني يا بنات؟ دي حاجة. تمام. تمام، خلصنا الترويق والحاجات دي. طول ما انت قاعدة
مثلا انت عملتي دولاب المطبخ، خشي بقى مثلا ايه رف في التلاجة مش نظيف، امسحيه. الولاد وقعوا حاجة امسحيها في ساعتها علشان تسهل عليكي بعد كده. الباسكت الغسيل لازم كل يوم طبعا بتغسلي على حسب برضو الدنيا عندك ايه، وهل ولادك كبار صغيرين، صيف شتاء. احنا صيف شتاء بنغسل كل يوم يا جماعة، او مرتين في اليوم كمان. فايه دي نعمة من عند ربنا، ان انت عندك لبس، وان انت عندك بيت، وان انت عندك حياة. مواعين في الحوض، عندك اكل، بوتاجاز متبهدل، عندك اكل برضو بتطبخي بتعملي، غيرنا مش لاقي. ربنا يا رب يفك كربهم يا رب، وكرب كل المسلمين في كل البلاد. يا بنات عايزة اقول لكم ان احنا مش بندعي لغزة بس، احنا بندعي لفلسطين كلها، وبندعي للأمة الإسلامية في سوريا والسودان وفي كل مكان. يا رب فك أسرهم وفك كربهم، وانصرهم على القوم الظالمين يا رب العالمين. اللهم امين يا رب العالمين. تمام، دي حاجة بنات. واحدة واحدة، صحتك على قدك، خديها واحدة واحدة. تمام. كل يوم حاجة، قسمي مهامك على حاجات معينة. دي حاجة برضو هنتكلم في الموضوع ده باستفاضة آه، قريب جدا. في حاجة تانية برضو أنا حابة أتكلم فيها قبل ما الفيديو يخلص، اللي هي بلاقي ناس كتيرة قوي بتشتكي على السوشيال ميديا التفريزات دي كلها. الناس يعني مثلا يوتيوبرز بيعملوا ايه التفريزات دي كلها؟ انا عايزه اعمل تفريزات ومش قادره اعمل، ما عنديش الكيفيه او الامكانيه ان انا اعمل على قد. كمان اعمل على قدك، كل واحد يعمل على قده. هما كشخصيات مثلا ان هما بيقدموا لك محتوى فبيجيبوا كميه، بس في ناس بتأفور يا جماعه في الكميات، فاهميني؟ فانا عن نفسي بعمل على قدي. اجيب مثلا نص كيلو فول مدشوش، اعمل له شويه فلافل، او اعمل كيسين فول مثلا احطهم في الفريزر. جبت كيلو يعني بسلة، قطعته فردته كده وحطيته في الفريزر. جزرتين اتبقوا من طبخة يعني، فاهمين قصدي؟ ما بجيبش بقى لا ده انا هنزل اجيب كمية والكلام ده. اتمنى كلامي يكون تمام، وما تنسوش اللايك.